فقرتنا لليوم رقمها 684. لنلتقي مع برمجة جديدة تتحسس بجدول. لنفترض لدينا هذا الجدول الذي يحتوي على أرقام، ونحن نريد الخلية التي يكون قيمتها 1 أن تحذف من الجدول. نلاحظ هذا الجدول قبل الحذف وهذا الجدول بعد الحذف. هذه الأسطر البسيطة هي التي تساعدنا في الحذف، وشرحها بسيط. نلاحظ حجز متغير، وتم معرفة عدد البيانات الموجودة في الورقة الثانية خاصة بالعمود A. ثم بدأت الحلقة تقول أنني سوف أبدأ من عدد البيانات المكتوبة، وسوف أنتقل خطوة خطوة إلى الأعلى. لذلك فإذا أصبح البحث عكسيا من آخر خلية إلى أول خلية. وثم من داخل الحلقة نقول إذا الخلية التي أنا الآن أقف عليها قيمتها تساوي 1، إذا تحقق الشرط هذا السطر كله الذي أنا أقف عليه يرجى حذف هذا السطر. فإذا البرمجة بسيطة، في النهاية ينتهي الإف وتنتهي الحلقة وتنتهي البرمجة. لننتقل مع الملف التجريبي ونلاحظ ما سوف يتم. هذا هو الملف التجريبي، تم تغيير الأرقام فيه، ولكي نلاحظ التغييرات سوف نحدد الآن إذا تم ضغط على F5 يتم تحديد الأسطر. نحن لدينا 8 خلايا، تحسس بالخلية الأولى والآن يتحسس بالخلية التالية. الآن رأينا حذف، سوف نرى حذف السطر الخامس. الآن تم حذف السطر الخامس، والآن سوف يتم حذف السطر الثالث لأننا حقق فيه الشرط. لاحظ تحقق الشرط، فإذا سوف يتم حذف السطر الثالث. هذه هي برمجة اليوم، أرجو أن تكون مفيدة لكم وفي عملكم. يمكن أن نغير هذا الرقم من 1 إلى أي رقم أو أي نص أنتم تريدونه. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجية جديدة ومفيدة. بأمان الله.